عسلامة. باهي، نحن توا اخترنا باش نعملوا الفيديو اليوم، هو أول مرة نعملوها، خاطر سمعنا بحكاية اللي بزنس على البنات يشد الحبس. تو نحن تبزنسوا ولا ما تبزنسوش وانتم ما فماش، خلي ما تبزنسوش وخلي تبزنسوا وتشدوا الحبس، هذايا ياسر قوية. المفيد بزنسوا علينا، شنو نعملوا؟ مش الحبس، شنو نوليو؟ نحن قررنا نوليو نحن نبزنسوا عليكم وانتم توافقوا. نحن déjà توا خرجنا بالكرهبة. باش نمشيو نبزنسوا. شنو نبزنسوا؟ نحن قررنا باش نبزنسوا عليكم وانتم توافقوا، ما توافقوش تشدوا الحبس. Voilà، هذا القانون. Normalement انا نجي نبزنس على طفل وهو يغزر لي هكا، يبدا حاشم مثلا، ما يسالش يا خويا، احكي معايا، كلمني. ما نشكيوش بيكم. ما نشكيش بيك راهو. والله توا زوز كيفنا نحن هكا. ريت بربي ريت. ولا نشدوا نبزنسوا على الكرهبة كيما قال الاخر، يا بولو ما احلى مالك، شو كان مرسيدس من غادي عنده برا مش normal. عيب، اخر حلقه جبت حاسيلو. نحن هنا خبرناكم وقلنا لكم كي نبزنسوا عليكم وافقوا ولا تشدوا الحبس. اش قالك؟ تشاو.